الصبح بدا من طلعته والليل دجى من غفرته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته الله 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 فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجى من غفرته الله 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 الله